Bonsoir les amis, j'espère que vous allez bien. Une nouvelle vidéo, c'est par rapport à la recherche des e-books. كنا كنعرفوا أننا كنحتاجو بزاف les livres en PDF, surtout en auto-formation. ملي كنبغيو نديرو شي فورماسيون لراسنا ونبغيو نتعلمو شي حاجة لراسنا، كاين واحد لو سيت الحمد لله رائع جدا. يعني qui vous donne beaucoup de choix par rapport à beaucoup de domaines. أنكم vous pouvez télécharger des PDF gratuitement بلا ما تقيدوا معاهم، بلا ما تخلصوا حتى شي حاجة. دونك خليكم معنا، ما تمشوا فين. Et ben voilà, pour accéder au site, كنمشيو google.com, كنمشيو la barre de recherche, وكنطابيو PDF Drive, DRIVE. Cliquez sur Entrée. غتعطينا هاد la recherche هادي. كنمشيو le premier résultat. PDF Drive Search and Download PDF. كنكليكيو عليها. كنوصلو لهاد الانترفاس هادي. هي لو سيت pdfdrive.com. اللي كنبغي نثير الانتباه ديالكم هو انه هنايا في هاد لا بار دو ريشيرش كاينه 74 مليون 873 و 237 دوسي، يعني تقريبا 75 مليون ديال لي زيبوك اللي محطوطه هنايا بجميع اللغات. هنايا كما كتشوفوا لي توب ديال لي زيبوك في لا سيمين. كنبطيو شويه هنايا لي ليفر ولا لي زيبوك على لي باسيون ديال الناس اللي يلاه خرجوا. فوالا كنهبطوا لتحت كاع نورمالمون كاين دي توب دو ريشيرش بار دي زيتام. كاين l'environnement, business, la santé, la religion, la technologie, la science, politique, science-fiction, littérature. كاع لي دومين كاينين الحمد لله، مكاينش مشكل. نقدروا نكليكيو غير هنايا على مثلا التكنولوجي، يخرج لينا كاع لي ريزولطا اللي كاينين هنا في لا تكنولوجي، سواء على لي زورديناتور، لا هاردوير، جيميل، tout ce qui concerne هاد ليتام ديال لا تكنولوجي. وفيه لي بار دو ريشيرش، كاين لي باج بزاف. تقدر تمشي لهاد لا ريشيرش، سينون كتمشي لهاد لا بار دو ريشيرش و vous tapez un mot clé. نختار واحد هازار، جارديناج par exemple، جارديناج urbain. فوالا عندنا هاد لا بتيت فوناتر هادي اللي هنايا كنقدروا نسبيسيفيو بها لي ريشيرش اللي بغينا. كتقدر تعطيه شحال من باج بغيتي تكون في لي بوك، واش من 1 حتى 24، من 25 حتى 50، 51 حتى 100، ولا لي بوك يكون فيه اكثر من 100 باج. حنا غنمشيو غير من 1 حتى 24 باج. كيعطيك حتى لاني ديال البوبليكاسيون، واش من 1990، 2000، 2005، 2010، من مورا 2015. لو بلوز انتريسون كتقدر تختار باي لغه بغيتي. غنختار فرنش. فوالا كيعطيك تقريبا كاع لي زيبوك افيني بار لا ريشيرش اللي درتي. جارديناج urbain كتعطيك هاد لاباج من كتكليكي عليه. كاين هنا واحد دو بوطون داونلود و بريفيو الا بغيتي تفيريفي لي بوك اشنو فيه. كيعطيك اون ايدي على لو سومير، على لي باج اللي كاينين. واش تحل هوب مرة اخرى
كاين un petit problème parfois ما كيكونش مي هاد لابارتي هادي كتعطيك واحد لا بتيت فيو على لو بي دي اف كامل كاع لي باج تشوفهم كيفاش دايرين. سكي نوز انتيريس لو بلوس هو داونلود، كتكليكي عليها كتعطيك واحد لا باغ دو ديفيلمون، ها هي كتسناها تتكمل. اون فوا كملات كتعطينا هاد لو تيتر و جو تو بي دي اف، كتكليكي عليها كتسناها تيليشارج. نورمالمون سا برون با بوكو دو طون، واحد presque 10 secondes ولا 15 secondes. ها هو تيليشارج علينا، ها هو الجارديناج urbain صافي. وها هو لو بي دي اف عندك واجد، ما كاينش مشكل. تقدر ديك الساعة تقرا على خاطرك، تقدر دير اللي بغيتي بيه، مكاينش مشكل. فوالا كيما شفنا هناك on peut visualiser le PDF, on peut le télécharger. كاين واحد l'option أخرى هنا فين كاين هاد 3 points, on peut même l'envoyer par mail. Il faut juste faire mentionner le nom, l'adresse mail, sélectionner le format اللي بغيتي، واش PDF ولا EPEP ولا MOB، وديك الساعة كتصيفط. أنا ديك الساعة صيفطتو قبل ما نوريكم هاد كومون بروسيد. فوالا ها هو وصلني dans quelques instants. ها PDF جارديناج urbain كيوصل هنايا، كيوصل واحد لو ليان هنايا، دو ليان كيعطيك واحد لا ديسكريبسيون على لو بي دي اف و لو سيت هنايا. ها هو لو بي دي اف، il suffit juste de le télécharger من l'adresse mail ديالك. إلا بغيتي تصيفطو لشي واحد من لا فيمي ديالك ولا لي زامي ولا شي واحد خدام معاك، يا با دو بروبليم، télécharge حتى هو في 2 secondes et on peut l'avoir directement ويقدر واحد يخدم به، ما كاينش مشكل. فوالا يعني طريقة سهلة وبسيطة و une recherche في هاد لو سيت هذا qui est très intéressante. و je vous conseille انكم ديروا un petit tour فيه pdfdrive.com، وراه فيه لي بي دي اف ولا لي زيبوك على كاع المجالات كما قلت لكم في الاول. ايبا جو ميرسي بوكو، نتمنى تقدروا المجهود اللي كنديروه في الفيديو. جو ميرسي بوكو، تري بون جورني معكم، السلام عليكم.